كنت دايما بقول إن الصحوبية مش بعدد السنين، دي بموقف واحد بس لو اتقلب عليك الزمن هتعرفي مين كان بيحبك بجد ومين كان بيمثل. أنا وهي كنا صحاب من واحنا صغيرين، ناكل مع بعض ونضحك ونعيط ونحكي أسرارنا لبعض. كنت بعتبرها أختي مش مجرد صاحبة، كنت بحكي لها كل حاجة حتى الحاجات اللي ما بحكاش لحد من أهلي. كانت بتسمعني وتواسيني وتفضل تقولي أنا جنبك، أنا طول عمري جنبك، انتي أختي اللي ما خلفتهاش أمي. بس يوم ما وقعت هي اللي كانت أول حد يزقني، مش يمد إيده ليا. كل حاجة بدأت يوم ما خطيبي جه البيت، هي كانت عارفاه، كانت بتساعدني أختار هدومي لما يجي، وكانت بتضحك وتقولي هو شكله بيحبك بجد. وأنا صدقت، ما كنتش عارفة إن الضحكة دي وراها غيرة مستخبية ورا الكلام الحلو ده كله. يوم بعد يوم بدأت أحس إن في حاجات غريبة، كلامه قل وبروده زاد، وهي بقت تسألني عليه أكتر من اللازم. تسألني هو اتصل بيكي، خرجتوا، شكله متغير. وأنا كنت ساذجة، كنت فاكرة إنها مهتمية بيا، لحد ما في يوم بالصدفة شفت صورة ليهم سوا، صورة مش ممكن تتفسر. كانت في كافيه أنا وهو كنا بنروحه، وهي قاعدة في نفس الكرسي اللي كنت بقعد عليه. قلبي ساعتها وقع، حرفيا وقع. معرفش لا أعيط ولا أصرخ. كنت كل اللي عملته إني رحت البيت وقعدت أبص في المراية وأسأل نفسي هو إيه الغلط اللي عملته، ليه أكتر اتنين كنت بحبهم خانوني في وقت واحد. بعدها واجهتها، هي ما أنكرتش، قالت لي هو اللي جالي وأنا حبيته، وأنا مش ندمان على اللي أنا عملته. الكلمة دي كانت زي خنجر في قلبي، بس الغريب إن وجع ما كانش منه، كان منها. هي اللي كنت دايما بقول عليها أختي طلعت هي السهم اللي جايلي من ظهري. عدى وقت وكنت بدعي ربنا كل يوم إنه يبرد قلبي. عدى شهور وسمعت إنهم اتخطبوا بس ما كملوش. رجعت تبعتلي سامحيني كنت غلطانة، بس خلاص الجرح لما بيخف بيسيب علامة. وأنا ما كرهتهاش، بس اتعلمت إن مش كل اللي تضحكلك تبقى بتحبك، ومش كل صاحبة تبقى أخت. العبرة ان الناس مش دايما بتخون عشان هي وحشة، في ناس بتخون عشان نفسها ضعيفة. بس انتي لو اتخنتي ما ترديش بالوجع ده وجع تاني، خلي وجعك درس مش لعنة للي خانك. بعد الخيانة دي كنت بحس ان قلبي مشي وسابني، كل حاجة حواليا فقدت معناها. صحابي اللي كنت بضحك معاهم بقيت بسكت فجأة، وأي حد يقولي كلمة حلوة كنت أشك فيه. كنت عايشة بس كأني مش عايشة، بروح الشغل برجع أقفل على نفسي الباب وأعيط لحد ما النوم ياخدني. بس في مرة وأنا بصلي حسيت بحاجة غريبة، دموعي نزلت مش من وجعها. المرة دي نزلت عشان نفسي، عشان كنت سايبة الدنيا تمشيني وانا مش ماسكة في ربنا كويس يعني. ساعتها قلت لنفسي هو انا ليه اوجع قلبي عشان ناس ربنا شالهم من حياتي، يمكن كان بيحميني. من اليوم ده بدأت اتعافى ببطء، قعدت اراجع نفسي، اتعلم، اقرا، اشتغل على نفسي، اغير لبسي وشكلي وتفكيري. كل مرة كنت بفتكر الموقف ده كنت اقول ده كان زمان وانا خلاص كبرت. خطيبي القديم سابها بعد ما شاف فيها نفس اللي عملته فيا. رجعلي يعتذر يقولي ما كنتش فاهمك سامحيني، ضحكت بس المرة دي مش ضحكة وجع، ضحكة انه خلاص. قلتله بهدوء انا سامحتك بس مش راجعة، لان اللي اتكسر جوايا ما يتصلحش بكلمة. اما هي شفتها صدفة بعد سنة، مكسورة ووشها متغير وملامحها فيها ندم. بصتلي بعينين كده كلها دموع وقالت لي انا خسرتك. قلت لها جملة واحدة بس، الخسارة مش لما نخسر الناس، الخسارة لما نخسر نفسنا واحنا معاهم. ومن ساعتها بقيت اقول لكل بنت تسمعني ما تعيشيش على قد وجعك، عيشي على قد درسك. كل خيانة وكل غدر وكل دمعة ربنا بيبدلها بحاجة انضف واهدى واريح. بس انت اصبري واثبتي وما تخليش وجعك يغيرك.